ده H&M هتاخدوه وتاخدوا عليه القطعه الثانيه، يعني تدفعي السعر ده على الميزان والقطعه الثانيه هتاخديها مجانا. اما بقى لو انت من الناس اللي مش بتنزل من على الترند، برده كل البنطلونات الترندي موجوده وكلها بالتيكت، وكلها هتاخدي بنطلون وتاني بنطلون هتاخديه فري. ايوه القطعه دي يا جماعه ايوه بتطلع فري فوق اي جاكيت. عايزه اقول لك كمان ان الهديه اللي هتاخديها الثانيه او القطعه الثانيه برده هتكون من اختيارك، يعني القطعتين هتختاريهم لكن هتحاسبي على واحده بس. فستان زي ده اهو بالتيكت هشوف سعره كام على الميزان وهاخد قطعه ثانيه، يعني هتاخدي ده مثلا بلوفر شي ان، ممكن تاخدي معاه التومي ده هديه، ولو محتاجه بيزكس هتاخدي مثلا البيزك ده وتاخدي اي بيزك تاني معاه هديه. لو عجبك واحد تقدري تاخدي التاني برده مجانا، وهتاخدي قطعتين بسعر قطعه واحده. اسعار الجواكت عندهم هنا بتبدا من اقل من 200 جنيه، يعني ممكن تلاقي جاكيت مثلا عامل 190 180 جنيه وهتاخدي القطعه وهتاخدي القطعه الثانيه عليها مجانا. تقدري تشتري ده وتاخدي عليه ده هديه. مقاسات الجواكت هنا بتبدا من اول السمول لحد 3 وال 4 اكس لارج، وبرده عليهم نفس العرض، واحد وعليه واحد مجانا. بصوا كل دي اي بنطلون عليه بنطلون فري، بصوا. وتقدري كمان لو انت مش عايزه تاخدي بنطلون فري تقدري تختاري قطعه ثانيه بلوفر او جاكيت او فستان او سكيرت.